الميزة الوحيدة في الغربة بعد ما تعيش سنين وانتي متغرب، ما عاد يهمك في حتى حد، القرب كل بعد، الموت ما يفشقش ما يوجعك، الفريق ما يحزنكش، العلاقات المقطوعة ما تأثرش فيك. بعد ما تفقد الأمل انه حد يكلمك ويسأل شنية حوالك من باب الاطمئنان وإلا المجاملة، وأي مكالمة تجيك أنت متأكد أنه فما وراها مصلحة ولا مصيبة. أنت بعد الغربة تتخطى المشاعر هذه والحزن، كلها ما تسوى شيء قدام غربتك ولا نقطة في بحر الغربة. أنت خذيت المناعة اللي تقويك، أنت وليت مصفح من داخل ومن برا، أنت متوقع الصدمات وليت حاضر لكل شيء، وبالرغم أنك وليت بطل حياتك الوحيد إلا أنك مع روحك، وروحك خفيفة وقوية. مع الوقت تتعود ومشاعرك تهدى ويتنحى الخوف ويتنحى القلق، وتولي تحب غربتك ووحدتك وتعشقها زاده.